الله يسعد اوقاتكم حبايب قلبي، كيفكم؟ ان شاء الله الكل يكون بخير. هلا بعد الافطار جاي عبالنا اكلة حلو. اليوم ما صورت الطبخ لانه ما طبخت اليوم، عندي اكل من امبارح. هي عجينة زايدة عندي قطعتين منها، هي رقائق بالاحرى، هي بعتبرها انا عجينة ورقائق لانه بتصير هيك وهيك. فاليوم بدي اعمل اكلة حلو سريعة وبسيطة. بدي لكم كيف صيامكم أول شي، إن شاء الله ما عم تتعبوا، الله يتقبل طاعتكم يا رب، وصيام مقبول. نحن عنا الوقت طويل والله شوي، بس برد يعني ما عم نحس كتير لا بالجوع ولا بالعطش. هلا هون أنا قطعت العجينة وبدي أقيم هاد الدوائر، بس حطهم بالفرن يستووا، بدي احشيهم بالشوكولا. وهي اللي هلا انا بدي اعملها على شكل مربع ومن النص دائرة كمان، بس تستوي بدي احشيها بالقشطة. خليكم معي لاخر الفيديو وشوفوا كيف حيطلع معي القطع الحلو. وهيك صرنا خالصين، وهلا عم نزين الصحن، وهي هي النتيجة. كتير طيبة وخفيفة على المعدة، جربوها وما بتندموا. شكرا كتير لمتابعتكم، بشوفكم فيديو تاني، bye bye.